2016 كلش جديد حول تهكير لعبة كلاش، او مو تهكير اللعبة، تهكير الجواهر والاكسير والذهب. يعني تقدر باكثر من 3 مرات تحصل 100 جوهرة، 10,000 ذهب، و10,000 اكسير بخطوتين سهلات كلش. مجرد ما تدخل اسمك، مجرد هنا مكان ال nickname، يعني تدخل اسمك اللي بالكلاش، اسمك، اسم القرية مالتك. مثلا عندي قرية تم الدعس. بعد ما ندخل الاسم نروح ننطيه توليد او ننطيه generate بالانجليزي اللي يطلع يمهم. اني عندي ترجمة فاتح جوجل كروم يترجم وحده، طالع يمي توليد او بالانجليزي generate. نطيه على توليد، راح نشوفه يحمل ويصادق ويهيئ، يحمل الاسم ويصادقه ويا الخوادم على مود يتأكد انه هذا الاسم اسم القرية مالتك موجودة بالكلاش اوف كلانز، يتأكد من عنده. طبعا الرابط هذا راح اخلي لكم اياه اسفل الفيديو، اول ما تضغط عليه راح تطلع لك هاي الوجهية. دا يقول لك محاولة اتصال توصيل تم الدعس، اسم هاي القرية اسمها تم الدعس، عندي القرية مالتي. راح يقول لك جار التحميل، يبقى يقول لك توليد الحزم، يعني صادق ويا القرية. بعد كل هذا حنشوف ورا ما يكمل، بس لازم تكتب اسم القرية مالتك الصحيح. راح يطلع لنا هذا الرابط، ورا ما تكتب اسم القرية مالتك تنطي توليد او generate، وراح يصادق مجرد 40 ثانية. راح يطلع لنا هذا الرابط يقول لك اضغط هنا للاستمرار، او بالانجليزي input here to connect. تضغط على هذا الاسم، اضغط هنا للاستمرار، تضغط عليها حتطلع لك هاي الواجهة، يقول لك hack last one login your account for Clash of Clans، يعني سجل دخولك بحسابك بالكلاش اوف كلانز، يعني الجيميل مالتك وال password مال الجيميل. بمجرد حتسجلهن، انا هسه ما اقدر اسجله، يعني بمجرد حتسجلهن وحتضغط على الرابط حتنضاف الجواهر وحتنضاف الذهب والاكسير، وتقدر تسوي هاي العملية اكثر من 3 مرات. واتمنى يكون هذا الشرح عجبكم وتستفادون من عنده يا رب، وشكرا لكم.